أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في شرح برنامج ABS. في هذا الفيديو هذا غادي نتناولو كيفاش يمكننا نغياليزيو ان دوفي بطبيعة الحال بناء على يعني لي زارتيكل والمنتوجات اللي عندنا في ستوك ديال نظام ABS. إذا غادي ندوزو باش نغياليزيو ولا باش نإديتيو ان دوفي، يعني مقايسة جديدة. كنكليكيو على لو بوطون دوفي، وكما كنشوفو المعلومات اللي كيطلب منا باش نغياليزيو واحد دوفي. عندنا لوبيراسيون، دات دوفي، التاريخ ديال العملية ديال الدوفي، لاجون، عندنا الكليون، النيميرو دو دوفي كيتعطى اوتوماتيك. هنا عندنا ريفيرونس دارتيكل، ريشيرش باغ ريفيرونس دارتيكل. هنايا عندنا ريشيرش ديزينياسيون، وعندنا لو بوطون فاليدي، بوطون ديال امبريمي. وهنا عندنا الباني، يعني لو نومبر ديال لي زارتيكل اللي عندنا في هاد لو دوفي هذا. وهنا عندنا لي موداليتي دو بايمون، باغ اكزومبل 50% على لافونس و 50% على ريسيبسيون. المهم موداليتي دو بايمون، كونديسيون ديال البايمون ديال هاد الدوفي هذا، مونطون اور تاكس، تي في ا و تي تي سي. ودابا غادي نشوفو شنو هما المراحل اللي غادي نمرو بها باش نغياليزيو هاد الدوفي ديالنا هذا. المراحل اللي غادي نتبعو اللي هي على هاد الشكل هذا. عندنا واحد الكليون، جوج ديزينياسيون، ثلاثة كنختار لارتيكل، عندي هنايا 4 كندير لا كونتيتي، 5 كندير الموداليتي دو بايمون، 6 كنفاليدي، 7 كندير ايميل باش يخرج لي نونتيك لو بي باج، و 8 كندير امبريمي. إذا غادي نديماريو رياليزاسيون ديال هاد الدوفي هذا. أول شيء كنمشي للمرحلة الأولى اللي هي الكليون. ابخي كندير البحث على الكليون، دوبل كليك كينزل عندي الكليون، لو نيميرو دوفي كيعطي اوتوماتيك مكنمشيوش، وكندوز ديريكتومون للمرحلة جوج اللي هي الديزينياسيون. يعني كندير لا ريشيرش او البحث على لي برودوي اللي عندي باش نعطي منهم دوفي. اذا دوبل كليك كينزل لي الدوفي، البرودوي اللي كينزلو ليا في الباندي. كذلك هاد ثلاثة ديال البرودوي اللي عندنا، يمكن ليا نغير مثلا كونتيتي، كما كنشوفو اللي المبلغ اللي عندنا هنايا تي تي سي 1210 درهم، 1210 درهم، لأن ما فيهمش لا تي في ا. إلا كانت تي في ا راه كتابليكا. وكندوز ديريكتومون للمرحلة الخامسة، وكنشوف إلا كان سيرفيس راه يعني كنزيدو سيرفيس مثلا انستالاسيون، ولا هذا يعني تقدم واحد الخدمة ولا واحد السيرفيس لداك لا سوسيتي، كنزيد داك لو سيرفيس عندي هنايا انستالاسيون اي مان دوفر. باغ اكزومبل غادي نكليكي هنايا ونزيد انستالاسيون اي مان دوفر، وندير لو بري ديالها، وكان نغوشيرشي على داك لارتيكل اللي زدت او داك لو سيرفيس اللي زدت، وكنزلو ديريكتومون هنايا عندي في الباني. وكيقولنا ندوزو للمرحلة اللي بقينا فيها، هي المرحلة الخامسة. المرحلة الخامسة اللي هي موداليتي دو بايمون، مثلا 50% à l'avance، à 50% à la réception. فوالا. وكندوز للمرحلة السادسة اللي هي عندي فاليدي، enregistrement effectué avec succès. ابخي كندير ايميل وكنامبريمي باش نشوف لو دوفي ديالي. فوالا لو دوفي ديالي هو اللي كيخرج لي بهاد الشكل هذا. كيف كنشوفو هذا هو لو دوفي. وهنا لي موداليتي دو بايمون،
لي رونسينيومون ديال الدوفي اللي هما من بعد غنشوفوهم في الكونفيغوراسيون ديال لو سيستيم، يعني لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي كيفاش كندخلوها وكيفاش كنيديتيوها. وبطبيعة الحال يمكن ليا نطبعو ولا نكسبورتيه PDF ولا وورد ولا اكسل ولا اي فورما بغيت اكسبورتيه ولا لامبريسيون بطبيعة الحال. إذا ملي شفنا المرحلة ديال كيفاش يمكن أننا نمررو ان دوفي عبر هاد الفونيتر ديال الدوفي، ندوزو للمرحلة الثانية اللي هي كيفاش يمكن ليا كيفاش نموديفي هاد لو دوفي هذا اللي دوز ديريكتومون. كنجي كنعيط لو كليون باغ اكزومبل، هذا هو الدوفي اللي دوزنا. إلا بغيت نولي نطبعو كنسيليكسيونيه وكنكليكي على ايميل ونولي نطبعو. وإلا بغيت نموديفيه ندير لا موديفيكاسيون دوبل كليك وكيتفتح ليا لو دوفي، ويمكن ليا نبدل اي حاجه، مثلا نبدل الكليون ولا نسوبريمي لي زارتيكل، ولا مثلا ما عنديش شي ارتيكل نسيتو باغ اكزومبل، نسيتو ان ارتيكل نقول له انايا باغ اكزومبل وكنخرج راح يعطي ريفيرونس بالسامبل باغ اكزومبل، وكنزيدو في لو دوفي باغ اكزومبل انستالاسيون دو. ابخي يمكن لي نبدل لا دات، يمكن لي نبدل اليوم كي قلنا شونجي في لو كونتوني ديال دوفي كيما بغيت وكنفاليدي. يمكن لي دابا نولي نامبريمي وكيبان لنا في هاد الشكل هذا انستالاسيون دو ماندور هي بدات. وهنايا لو ريشيرش رابيد باغ دات اونتر لو اي لو عطيني لي دوفي اللي هما دازو كاملين. وشكرا على حسن المتابعة، وإلى فيديو آخر.